علاش مثلا في الصباح ما ناخذوش انه الماء مغلى نديرو فيه حبوبتين ونديرو فيه شويه ديال السكينجبير الا كان البرد يسخن الجسم ومزيان السعال. علاش ما ناخذوش مثلا الزعتر ندير معاه شويه دويزه مثلا، او ناخذ الزعتر وندير معاه شويه ديال الخزامه. الانسان كان تيحس انه جسمه فيه الغازات مثلا او شويه النفع. علاش ما نديروش الماء المغلى نديرو فيه ورق الزيتون السرطان مزيان الشرايين مقوي الكبد والطحال. علاش ما نستعملوش مثلا عقصوص نمزجوه مع مثلا مع خزامه ولا حسب الحاجه تاع الجسم. لذا ما نقدروش تكون ان شاء الله انترلو واخا اثنين اللي نوضعوا فيه خزامه فوائدها تتعاون على الاسترخاء، مثلا الزعتر فوائده تعاون على الهضم، مثلا الورق الزيتون فوائده مزيان السكري واللي عنده الطونسيون واللي عنده القلق. كذلك مثلا نتكلموا على النفع وفوائده مزيان الغازات والبارونمون الانتفاخ تاع البطن. مزيان مثلا نتكلموا على سكينجبير وفوائده على سميتو مزيان الناس المتزوجين، مزيان مشاكل عنده علاقه مع تعرفوا الجهاز البولي، مزيان عنده علاقه مثلا مع الجهاز التنفسي. سبحان الله، علاش لابد حنا خصنا نمشيو ناخذوا داك الحبوبات اللي في امراض معين اللي تياخذوه الناس الكل زوين حيت قالوا الناس العقليه خصها تتكسر. خصنا نعرفوا مصلحتنا بيدينا، ماشي لابد الاشخاص اللي غادي يعرفوا مصلحتنا. الأوراق موجودين، الانترنت موجود، الامكانيات التقنيه الحضاريه حنا على الحضاره موجوده نستغلوها بشكل اللي يخدمها، بشكل اللي بغا يخدموها ناس اخرين باش انهم يمحرونا بشكل اللي غادي يروقوا باش يروجوا سلع. لا ماشي بالضروري. اذا فالاتزان ممكن ناخذوا هذا النوع من الاتزان، النوع هذه المشروبات الساخنه. ولماذا ما ناخذوش مشروبات غير ساخنه؟ مثلا ناخذوا الحلبه في الليل نصلي العشاء، والصباح مع داك الصباح نلقاو مرقطا الحلوه بالعسل ونشربوها ونمشيو للعمل. وديك الحلبه نصفوها مع سميتو نمشيو. الحلبه فيها 23% ديال البروتينات. اعطيني شي ماده غذائيه مقويه بحال الحلبه في هذا الاطار. 23% ديال البروتينات وهرمونات والنمو بالنسبه للاطفال. علاش ما ياخذوش في الصباح؟ مثلا نرقد عكسوس وفي الصباح تيجي حب في الاكل، رقدوا في الليل تعود في الصباح شدوا حليب بالعسل او غير بوحدو عطي الناس يشربوه عوض ما ياخذوا الحليب من الثلاجه مثلا بارد تيكونوا زبانين الناس. علاش ما نعطيش الوليد او البوتي نديروا في القراءه ديال السيترو ونعطيه ديال المدرسه مع التمر مثلا او الزبيب او اللوز او القرقاع. نختار امور طبيعيه ماشي لابد شي حاجه امباليه مزوقه. نعطيكم مثال كان مازال شحال كيتباع في السوق دابا 120 درهم ياك. اغلى حاجه في الماء هي اللوز عامل 60-70 درهم الكيلو. انا شدوا لنا واحد ب 11 ومضاف للسكر ومضاف للاشياء. يعني انا عندما تعرض علي اولوياتي في التغذيه والصحه اختار. علاش مفروض عندنا مدرسه معينه؟ لماذا مدرسه معينه؟ لابد الناس اش يديروا الناس؟ خصنا ناخذ هذه سينيه بروجين معينه، هذه سينيه فلان، هذه الناس الفلانيين معروفين تيمشيو عند فلان دير بحال فلان ولا حتى داك سبحان الله ولا تيقدموا الناس الحلاوي في الكارطون حيت في سينيه ديال فلان. فين داك الباز وفين داك المسائل؟ يعني سبحان الله ولا الاسماء تتغلب. اذا فمصلحتي خصني ندركها، خصني مقاييس مصلحتي خصني نعرفها. وفي التغذيه اولى حتى اقبح شيء كما جاء في الحديث الانسان يعمر كرشه باشياء. شو واحد تكون مثلا زيده تقول الله كرشي سبحان الله خليها صدقه او خلي واحد اخر يستفد منها. علاش كرشك اولى؟ خليتي القياس حباس حيت 40 باش غادي يخرج من الكرش من بعد ما عرفناش هذا اش غادي يوقع. تخمرات ممكن تسممات ممكن لا ندري اش غادي يوقع. خصنا ندركوا هذا الجانب مزيان. اقول انه الافطار خصنا ناخذ افطار صحي من الاول. لذا انه ماشي لابد انه نستعملوا الشيء اللي موجود في الدار في السوق. خبز وزبده والمارغرين مشكل حتى الزبده فيها دي كونسيرفاتور غير الانسان يلقى البلدي ولا ماشي لابد ناخذوا الكونفيتور وناخذوا الفرماج واشياء من هذا القبيل. زيد عليه داك نسكافيه انستونتاني وزيد عليه شي اشياء يعني ولات عاده لي كومبلكس تا هما ما عرفوش قيمته الغذائيه ما هي غالي ما هي قيمته الغذائيه. انا تفضل حاليا خذوا هذه الوجبه هذه عندنا ناس يدخلوا الحمص ياك تيجي يديروا الحلبه 100 غرام 100 غرام شويه ديال الزعتر شويه ديال زرع الكتان شويه
الخروب مثلا ويديروا شويه ديال سميتو ديال الجنجال. شكون فينا اللي كيعرف الوجد هذه احسن من لي كومبلكس 50 مليار الف مره. وجوج لا جربوا مثلا وليدات صغار رقدوا في الماء 12 ساعه كيلو في لتر الماء مثلا 12 ساعه صفوه ودوزوا في الموليات مع شويه ديال المزهر وعصروا الحليب ديالو بالذكاء للاطفال. شكون فينا اللي يجي الاطفال ديالو مثلا؟ وكثير من الامثله. علاش حنا ما نشدوش عطسوس ونطحنوه وندوزو مع سميتو مع زكاة الكتاب ونمشيو نخرجو نديرو العسل ونديرو شويه ديال الجنجله مثلا حتى سبحان الله احسن من الشوكولا باش ما غيكون. نعلموا الوليدات هادشي اللي ياكلوا حنا تاعنا نزرقوه داكشي نطحنوه مزيان ياك وداكشي اللي فوق الموليات هو اللي نشدوه باش غيردوا مثلا او نغربلوه مزيان. إني سبحان الله عندنا امكانيات الى تخمم منها شي شويه حتى فطور يكون في الصحه والعافيه حتى انطلاقا مبارك مزيان. اغتنم الفرصه الوالدين مع وليداتهم دائما يحاولوا يجدوا مثلا بحال حتى 100 غرام الحمص كذلك 2 غرام 100 غرام طحوني مثلا شويه الحلبه 30 40 50 غرام باش ما تبانش ما تيبغيوهاش ممكن ما يبغيوهاش وشويه ديال ممكن شويه ديال النافع يخلطوه ويديروا له العسل ويحاولوا يديروا له طرف سكريفات صغار يعطيو 25 30 طرف مثلا وياكلوا يديو معاهم الناس. هذه فكره عوض الشوكولا عوض داك لي بيسكوي عوض داك الاشياء شحال غادي تقام بوالو واخا وصحيا 1000 مره صحي باش ما يكونش ماشي راهو. والحاجه اللي موجوده في الدار ماشي بحال اللي موجوده في الزنقه. الاستعجال الناس اللي كيوجدوا ماشي لهم للاخرين واللي تيخدموا بداكشي كثير منهم تيحكيو المشاكل واخا المشاكل اللي في التخليطه كيف تكون اقول هذه كلها افكار ممكن الانسان يعتمدها ويدرسها. حال التمر عندنا خير تعمل 7 ونص 8 10 دراهم الزبيب اللي موجود تعمل 8 ونص 9 10 دراهم هذا نخلطوا مع الجنجلان وهذه الاشياء يكونوا طريقه صغيره ماشي غادي نوجد كل مره كيلو نوجد 100 غرام 200 غرام عاد ما يتقطع عاد حتى تلقى الطراوه مزيان. هذا كيف الوليدات يمشيو للمدرسه بالنسبه ليه كوتي ديال 10 او ديال 4 ديال الاشياء. علاش ما عطوش التمر نولفوهم الزبيب. وكاينين الوالدين تيعجبوك بعدا سبحان الله تيقول لك والوليدات صغار ما كاين مشكل والولد وظيفه سبحان الله من يربي من شكون اللي تيربي الاخر؟ حنا اللي تربوا ولا هو اللي تربي فينا؟ ما شكون تعرف مصلحه الاخر؟ شكون اللي عنده تجربه في الحياه؟ شكون اللي عنده نضج واخا بالمستقبل الصحي لدرجه معينه؟ الطفل الصغير اللي عنده عامين 3 سنين 10 سنين او الاب اللي عنده سنين سبحان الله اعطاء فاشله اعطاء خطا اعطاء الزله العمر تساوي الزله سبحان الله. اذا خصنا ننتبهوا تلقى الغريب في الامر تلقى الامهات والوالدين تيغتنموا في الظل الاطفال كيعجبهم داك الشيء تيقولوا نشري له ليت يزقوا تياكل داك الشيء خطا. النفس عندنا قبيحه ما نعطيوهاش فرصه مزيان. شفنا الافطار شفنا لا بوز لا بيتيت بوز ديال 10 ممكن نديروا بعد العشاء. انا نشوف وجبه الغداء فالوليدات اللي تيخرجوا من المدرسه بعد 11 ونص 12 تبدا كياخذوا داك السقطه. حنا التجربه اللي عندنا مع مجموعه من العائلات انه ملي الوليدات في الصباح ما تيبقاوش يفطروا لهم ولفوهم الماء والعسل وحبوب اللقاح. الوليد تيدخل تيمشي للمدرسه وترجع من المدرسه مع داك 11 ونص 12 ما تيحسش بداك الجوع او داك الميول بالسقطه باش ياكل خصوصا اذا الوالدين كانوا واعيين كيحضروا الوليدات مع الاتساع تتخدم مع 12 وعندنا الوقت فين يصبروا داك ربع ساعه الساعه على ما تحط الغداء. كنصح الناس اللي قبل ما تحط الغداء ثلث ساعه ربع ساعه ممكن نص ساعه ملي يدخل الوالدين يا امهات حطوا لي كروي فوق الطبله ديال الماكله ياك ما تيخصوش يطيبوا حطوا لي كروي وجدي عوض نديروا اون ديسير ديروا في الاول من الانسان يدخل ياخذ تفاحه ياخذ فاكهه من الفواكه واخا باش على ما 4 ساعات الحاجه تسخن وحاجه توجد الطبله تحط ويتجمعوا الناس 4 ساعات الامور تهضمات تاع الفروي تاع الفواكه والجسم تيستافد داك 4 ساعات ثلث ساعه نص ساعه قبل الانسان تدخل الاكل تيدخل بشهيه عوض ما حنا الفواكه نتنكوا الطاجين ونزيدوا مزيان وتبقى شويه ديال الهواء او ممكن السمانه تيخصنا نعرف حتى فوق الاكل تيتخمر من بعد تيتخمر
الناس قال لك واه عندي الحرقه هنايا وعندي الفم معده ما كيتشدش بحال خليها كل موسع حنا تنوسعوا والفائده المعده تدير داك الشكاره تاعك تدخل عاليه تدير الشكاره تنولي سبحان الله معدتنا ماشي في المستوى وتقول واش قدرت نحل هنا هذه مزيانه ولا ما كاين مشكل مزيان. اذا فالتغذيه الانسان يحدي اش يدخل الجسم ديالو حتى انه ما يبقاش يعمر كانه يعمر الشكاره. حنا عندنا في السكان عندنا تنعمروهم تختار مزيان وداو نعاودو نشدوه حتى تنغرقو عاود تنحلو مره اخرى تندخلو في الحويجات باش كلشي يعمر ونربحو النظر. يعني المعده ماشي ماشي اذا الصفه دي تلاح معده تبقى معنا طول العمر. كاين واحد تياخذ لي بدل معدتو لا ما يمكنش تبدل معدتك هذيك كتبعك هل انت غادي تتبعك حتى انت غادي تتبعك خصنا تتهلا في ذاك المعده وهي شر وعاء ملؤ فان شاء الله الملؤ بخير. اذا التغذيه بدون بالفواكه بشكل صحي. وكاين اللي عنده السمنه تيخاف من الوزن اش تيدير تيقدر ياخذ ملعقه ديال العسل ملعقه ما ياخذ الماء ملعقه الفيكوس مع شويه دخل التفاح يشربوا 4 ساعات من بدايتها. يعني الفيكوس مع الماء في المعده تياخذ مكانه فتيخليش الجسم حتى الانسان بغى ياكل بزاف بعد الثلث او ممكن ثلثين عمر تياخذ غير اللي خصو يتخاذ. والفيكوس مطلع من الفوائد اللي راكم تعرفوا حاليا هو انه تنقي المعده تيقي المعده من السرطانات تنقي الدم يزيد في المعنويات الانسان. والناس يعني امراض نفسيه خلاهم في استخراج وتنقيه الدم بشكل مفيد تعاون حتى مراقبه المرض المستعصي. اقول انه اما فواكه واما تكون شروع اما عصائر وليداتي شويه معككين انه مثلا تعطي عصير ديال الليمون او عصير ديال التفاح عصير يعني مع الماء ماشي لابد مع الحليب او الاشياء من هذا القبيل مع الماء الموت لا ضع شويه ديال القرفه او شويه ديال المنكهات بحال الحامض عصائر الحامض وشي من القبيل تطحنوا مع مثلا فواكه او خيزو يطحن او لا سونتيفيجوز يسيدوزا تعطيك شوربه خيزو غير الانسان تيشربها تمشي تحشي شويه اذا الجسم خلى التوازن ديالو ما يبقى تيغوت بشكل معتاد مثل 4 ساعات مستطيل تيتحط الاكل الانسان تياخذ الاكل بشكل مطلوب. اذا اقول انه انسان تيحت الطاجين. النساءنا الله تعالى يحفظهم ما تيشريو الاكل تبارك الله ممكن غالي لحوم خيرات والمسائل باش يعجبوك ديما عندهم ذاك الطاوله ديال الالمنيوم عندهم بوطه شعل مزيان تيقلبوا كل شيء مزيان والملاحي والزيوت والمسائل والحرام. يعني سبحان الله الفيتامينات كلها تقتلهم وتجيب بين الاملاح ذاك الخيرات تاع ذاك الاملاح القليله في الاكل بحال الحديد الناس تيتشكى من الانيمي او الكوي او النحاس او الزنك او المنغنيز وهذه الاشياء بعد مع سبحان الله مع ذاك الملحات تكون موجوده الصوديوم كل شيء تيتبخر تيمشي مع ذاك الدخان او البخار اش تبقى سكولاتير تيسميوه او ديشي هذا تيقول لك انا مرقوا خلصوا ضرب بالديد داكشي سبحان الله العظيم عمر زعفران الخرق ديال الكاغير وعمر مطيشه اللون وهذاك سبحان الله تاخذ زمان تغذيه صحيه 100%. الناس يقول لك انا ما عندي فقط دم عندي مشكل ديال عندي المعده معلوبه فيها الحموضه فيها كذا اش عطيني هذيك المعده لماذا ما نديروش مثلا اي يبيع شريه يبغى انه يبيع الطين او يبيع مثلا الاواني من الزجاج الطين افضل والطين ما يكونش في ذاك الصبيغ ذاك لاغيزين ذاك اللي بيعني اللي كيكونوا فيهم تنولي في ماده سامه اخرى. نقول انه الانسان كل ما هو قليل ديال المصلاه وديال الحام وديال العطريه وديال الاشياء في الاول الانسان ما يديرهاش. لذا اقترح عوض العطريه المعتاده بحال الغذاء مثلا او بحال الاملاح او بحال العطريه اللي موجوده غير باش الانسان يبدل النكهه علاش ما تعلمش نديروا نطحنوا ورق الزيتون ونكهوا بهم الاكل حتى الاخر ماشي في الاول ماشي نديروا مثلا سبحان الله الزعتر ونكهوا به الاكل. علاش ما نديروش النافع نكهوا به الاكل وعلاش ما نديروش الفيكوس مثلا او مثلا باقي النباتات تاع البحر نكهوا به الاكل. علاش نتسناو ديما اللي موجود داك راس الحانوت اللي عندك بطاريه سبحان الله العظيم.
إذا علاش ديما عندنا خط واحد هو اللي غادي فيه بحال التلاميذ ما تفهموش اش كنديروا لا نوعاو اش كنديروا صحتنا هذه والناس لاحظوا أنه منين حيدوا الأكل الذي يأخذوا الماء الأسر ثم من جهة أخرى الماء المغلى الجسم بدأت يرتاح ما معنى الجسم بدأت يرتاح؟ الجسم أعطيتي فرصة فيه يقول أنا موجود قبل شغلتيه بالأوساخ قبل كان مشغول بالأوساخ والتعفنات لما أنه الغذاء ديالنا الطاجين اللي نديرو نخليو الماء مثلا باش اللي بغى المرأة الماء يتبخ شي شوية نديرو له ممكن بصل نديرو له في الماء ماشي في التقليع نديرو له بصل نديرو بعض اللوازم ممكن نديرو ورق الزيتون نديرو ورق الزعتر نديرو هاد الأشياء ثم نخلي داكشي يحمى شوية بالعافية عاد نزيدو بعض اللحوم أو نزيدو بعض سميتو بعض الحوت أو بعض الأشياء وثم الخضرات وتطب الماء وشوية بلا داك الحرارة اللي كتغلب. أما الملحة في حالة ما كانت ملحة صحية زاد ديال النخر أو زيت العود هو النخر ما نديروش في الأول حتى نهكوه. فأقول سبحان الله دابا عندنا الناس يوجدوا لنا أطباق شهية ولا خبراء في الأرض في هذا الأمر. الحمد لله المسألة ما بقاتش حديثة ديال فلان أو فلان هذا ولا تعامل الحمد لله على كثير من البيوت فيكون تواصل يكون تباهي بالأكل الصحي البلدي إن شاء الله عوض ما الإنسان يتباهى بوصفة سمعنا عند الفزاعة الفلانية ولا عند الإذاعة الفلانية ولا في الكتاب الفلاني ما تنعرفوش الجانب الصحي فين كاين فهم كيركزوا على اللذة ويركزوا على الزوار واخا. إذا الغذاء ديالنا مزيان أنه ما يسمى بالفواكه تكون هي الأول الطاجين يكون هو الثاني مزيان ثم الخبز مزيان الإنسان أنه يستعمله يكون بلدي الخميرة البلدية ما يكونش بخميرة الرومية واخا بارك الله كالملوحات. ولماذا الخبز ما نستعملوش فيه زرعة الكتان ونستعملوا فيه الثوم وعلاش البصل ما نديروش فيه الطحال اللي دار فيه لماذا؟ وعلاش ما نديروش فيه كذلك الحلبة والحلاوة والسنوج نديروا فيه شوية الجنجلة والنفع النوع واخا تيجي طيب ذوقوا إن شاء الله وجربوا وتشوفوا كيف هذا الخير. إذا فوق شيء كله كثرت عليكم الوصفات ولكن كونوا على يقين أحسن كمية أكل يملأ الجسم هو نص كيلو تقريبا زلابة قبل الحين فيها ما تتضمن 3 ولا 5 شكون يجي له 10 زلاب عندنا سبحان الله عندنا بدل في كمية التباهي موجود وباش يعجبك كثر من القياس في الحلبة مثلا يعني بما نتباهى شيء وطن ما فيه عيب هذه النفس ولكن الإنسان يعطي المفيد حتى إذا أخطأ الإنسان 10% ولا 25% الجسم يقدر يعوضها لكن متى أخطأ 120% يعني غاطي في الخطأ إنسان ينتبه. هذا بالنسبة للغداء أو طعام الغداء احنا شفنا الكمية المطلوبة هو نص هو المعدة فيها لتر ونص مزيان. إذا بغينا نحترموا السنة النبوية في ثلث من لتر ونص إذا ثلث الوعاء اللي هو البطن اللي فيه لتر ونص ثلث غادي نص كيلو نص لتر ونص لتر فكاين مواد لنص لتر يعطيك فيها كيلو 300 كيلو ونص وكاين مواد يعطيك لتر ويعطيك فيها قل من كيلو يعطيك بحال الزيت. حنا على كل حال نعتبره لتر هو كيلو. إذا خدينا الحلبة واخا كيترو حنا ناخذوا مثلا نص لتر نعتبروها هي نص كيلو. إذا زلافة تكفي شكون تيدير نقص زلافة واخا مثلا خصك تبصر يكون عمر ديال الكسكسو ديال الأشياء. على كل حال حنا فقط نتيجة الانتباه إلى الكمية المطلوبة وما ننساوش على أن عندنا حق في الماء مزيان والماء ديما يكون أفضل هو الأول. لذا ديما إذا تقدر تسير بالنسبة للهضم تاع المواد عندنا معروفة فيها الماء وفيها البروتينات وفيها السكريات وفيها الدهنيات. أول ما يهضم هو الماء مزيان يكون هو الأول. والأفضل أنه الماء يشرب نص ساعة قبل حتى يهضم. وعلى الإنسان بغى يأخذ الأكل ديالو والهضم يكون يسير. ما تنساش على أن في المواد التناول فيها ماء
فالجسم اللي تيهضم ما معنى تيهضم؟ يعني داك المواد كلها تيشدها وتيقدر يصنفها تصنيفات، هذا ماء، هذه املاح، هذا بروتينات، هذه سكريات، وهذه دهنيات. الماء تيتهضم هو الاول، السكريات هما الثانيين، البروتينات عاد الدهنيات تيتهضم. ولذا الناس اللي عندهم الهضم ديالهم ممكن مزيان او عيان تيبقى ديما الدهنيات هما الاخرين. احيانا اللي عندهم مشكل المراره او الكبد او الهضم عنده ضعيف تلقى داك الدكريعات وداك السيوط وداك كذا تتمحنوا شي شويه. لذا الماء المغلى مفيد، فهو تيحيد داك الشيء اللي بقى. لذا حنا كننصحوا الماء المغلى ديما مع داك الخمسه د العشيه من بعد الاكل. اما الناس اللي ياخذوا الماء والعسل يقدروا ياخذوا مع داك الوحده مثلا تغذيه، ممكن ياخذوا الماء المغلى مع 3 ونص ماشي مشكل. مزيان حنا تيتهضم بشكل سهل وماشي بدون علاج. فأقول أنه التغذية الصحية نحافظ على الشكل الصحيح إن شاء الله تعالى، إن شاء الله تعالى صحتنا تبقى في المستوى. فأحيانا كاين ناس يعجبوك وأنه ملي تيتغدى تتبادلوا البنانة الفلانية تياكلها، كاين تيخرج التلفازة أو كذا التفاحة الفلانية والمسائل الفلانية، يعني تياكل 2-3 غدوات وتيقول لك أنا سمنيت، أنا معدتي مريضة، أنا كذا. وهو ما ينتبهش على أنه حتى المعدة ما يمكنش أنها تعمرها وتخليها في غير راحة، خصها تعطيها الراحة ديالها بشكل صحيح حتى أنها تعطيك الصحة بشكل صحيح. هذا الغداء. فمن بعد الغداء الناس يبغوا يضربوا كويسة الدجاج باش يعجبوك، تيديروا الويزات والحلوات والمسائل، يعني بان على أنه ماشي الجوع اللي جرهم من الحلوى أو أشياء أخرى فجرتهم اللذة والشهوة. وأحيانا الطبلة المعاصرة أو الحضارية خصها تكون فيها كذا وكذا وكذا من هذاك الوجدتين ويكون شوية ميزات أشياء من هذا القبيل. يعني سبحان الله كاين العادة وكاين المحاكاة غلبات الفهم الوعي الصحي المطلوب. فالناس اش تيديروا تبدا تاخذوا داك الأشياء. حنا تنفضلوا هو داك الكاس البراد تنوجدوا، نحاولوا نوجدوا فيه، نوجدوا مثلا علاش ما نوجدوش بحبوبتين ورق الزيتون واخا منها لثلاث فوائد. الاولى باش يبعدوا داك النعناع والسكر. لابد الانسان تحيدوا العاده، حيدوا كل ما تيجروا اليها. داك البراد خصو يكون مسكر بشكل معين. اذا فتنفضلوا المدلول والمضاد خص غادي ياخذ حبوبتين مع ورق الزيتون او ياخذ الزعتر، مشينا بدا كاع حبوبتين ولا تاع حبوبتين واخا، او ياخذ خزامه او ياخذ اشياء اللي عندها علاقه مع الهضم. مثلا ياخذ علاش ما ياخذ عصير مثلا ديال لا ادري ديال سميتو ديال الحمر مثال مزيان الهضم. كذلك الانسان ديال معلقه عسل الحمر ملي كيغسل فمو يقرا تهضم بحيث فيها الانزيمات اللي تسهلوا الهضم. والتجربه بينات على ان الناس اللي عندهم تخمه معلقه العسل مباشره او ماء والعسل، معلقه العسل مباشره افضل، لان الماء والعسل غادي الانسان ناخذاه كاين ماء وكاين كذا غادي يزيد الحجم ديالو في المعده وغادي يقدر يزيد السنه لانه ولا غذائي واخا. اما العسل مباشره غادي يقدر انه يستغل الماء الموجود ويحاول مع الانزيمات اللي كاينه اللي بدات يخليهم يتهضموا بشكل صحيح. هذا الغداء وما بعد الغداء وما قبل الغداء. حاليا غنتكلموا على سميتو على الوجودي. فكاين الناس اللي تعجبهم داك الكيسه القهوه بعد 5-6 د العشيه قهوه وشويه ديال الكاوكاو وشويه ديال الويزات وشويه ديال المسائل او يسري مهمه يقدر يمشي ياكل. كاين الناس اللي تعجبهم تيكون جيعان تيمشي بعد راه تيشم 12 ظهر 12 او 12 ربع يضرب تيسولو عاد يدخل الدار يتغدى. الناس سبحان الله زعما فتح الشاي باش كنساوى ما فيها من ناكل او ينقب شويه يعني اشكره كلا الدهنيات من المرمرقين بزاف وكلا الملونات حتى ولات يستعملوا ذاك الزواق تاع لي كريم بشكل معين وسورتو بداو تيديروا شي تيتفنوا دابا في الالوان. سبحان الله الوان باش حنا ناكلوهم من بعد الوان نديروا في الحال يديروا في الطابلو يديروهم في المسائل تيديروا باش يصبغوا بهم الاعين ويصبغوا بهم المعده. زعما الانتباه مفيد للانتباه فتقدروا يسبقوا في العشاء ويبداو ياخذوا ديال الباتيسري معينه. فاحنا ماشي ضد ان الانسان يستعمل الحلويات بشكل مفيد وبشكل كذا، فقط انه الناس
ما تيحاولوش انهم يستعملوا الصحي. لذا تنقول لكم من خلال وجبات الافطار اللي كنا سبقنا تكلمنا ديما نوجدوا اشياء صحيه في البيت. واخا تكلمنا على ذاك لي كريت بزرعه كتان والحمص وهذه الاشياء، ممكن نتكلموا على الجنجلان، وممكن كاعش لابد ناكلوا، لابد نمضغوا، لابد نغززوا اشياء. علاش ما نديروش عصائر؟ واخا تكون عصائر الانسان يعصر خيزو ياكلو. جربوا البسله، جربوا اللفت شويه قطعه، خصها شويه ديال الخيزو وزيدنا شويه ديال البربار تدوز، سيرتو مفيده للتنفس ومفيده للاشياء. اذا ممكن الانسان يبدا في اشياء، لا ماشي لابد انه ناخذ القرار، نقدر ناخذ كيف قلنا مجموعه ديال لي بوسون شورت لي تيزان، واخا او مثلا يكون عندي في العشيه ويكون خارج من العمل، يكون ديما عندي عرقسوس ملي خرجت من الدار درت عرقسوس 2 أو 3 ديال العوام، يترو تاع الماء ممكن مغلى ودفاء، ممكن ماء معدني، ونخليه ذاك الوقت ديال 5 ساعات مع الانسان يخرج من العمل ويشربوا، فتكون الطاقه ويكون خير. كاين ناس يخرجوا من العمل يديروا ملاقاه بارده، تياكل الكبد، تياكل المصارن، تياكل الكلاوي، وزيد عليها المواد المفيده الصحيه، المواد المهلكه الاخرى، الانسان انه تيفرط وتيخلي المسائل تمشي في غير صحه. اذا كاين عندنا عادات حتى انهم ما نتورطوش فيهم في جلسه مع الاصدقاء او جلسه مع العائله او في العمل، نغتنموا الفرصه. العادات اللي احنا تورطنا فيهم نجعلوا منهم موضع الحوار، موضوع حوار، محور اللي نتحاوروا به مع الاصدقاء. كنا تنجلسوا تنتحرجوا على الناس ياكلوا الدجاج البلدي وانت جالس. حاليا ولينا تناخذوا موضوع حوار، الدجاج الرومي ما خصوش يتقال سرطاني باين، واخا كذلك اللحوم الحمراء اللي مربيه بالهرمونات والسكريات والاشياء، يعني ما نتحرجوش، بالعكس هما نفسهم يحرجوا، تياكلوا السم، تيكونوا الامور من غير صحيه. حنا ما خصناش نتحرجوا، اللي خصو يتحرج هو في الخطر، ماشي في الخطر. واخا حق الاجواء كلها تتخلي انه الناس عندها راه كل شيء تياكل داك الشيء، كل شيء مرض، سبحان الله، كل شيء مرض. خص تكون عندك القناعه حاضره. حنا نقولوا للناس راكم مورطين، راكم خاطئين، وما عندهمش وعي صحي. تعرفين فين الوعي الصحي؟ ما عندهمش. اذا تيكونوا عاده باللي العاده الامعيه للتقليد. أقول أنه الجلسات ديالنا لما الأصدقاء في القهوة في العمل ممكن حتى في المنتزهات الأشياء نغتنموا إن شاء الله حتى الناس نفسروا لهم الشيء اللي تيقوموا به، حتى ما يبقاش يتورطوا بشكل اللي هم عليه العشاء. تيجي الناس أنهم سبحان الله مع التلفزة، ممكن أفلام، ممكن يسمع العائلة، الإنسان تيدخل بها تاخذ أنجوزين ممكن هذاك 6 ونص 7 العشية، وتضطر انه انت تحت العشاء انت خصو ياكل داكشي اللي وجدت مرات الدار او الشهوات اللي كاينين، خصوصا اذا كان شي زبده الانسان تيخلي الزبده تبقى حتى داك 11 ونص 12 على ما الناس يتجمعوا ياخذوا القرار، والانسان تيدخل للدار محمد بالاثقال صافي. اذا خصو يهضم داكشي، وعليه الصلاه والسلام علمنا عليه الصلاه والسلام اذا كلا قيمات عنده ساعه ديال الطريق، ساعه ديال المشي، حتى قيل على أنه يخدم فيها البقرة وآل عمران زين حتى يخدم ساعة ديال المشي. لا له قيمة، حنا اللي تناكلو له قيمة ضرب في 1000 واخا. كيف ممكن غادي يهضموا داك الشيء؟ والحلال والنعسة كتحل حتى تكون كرش عمران ديالها، عاد يقول لك الله يلا صافي أنا بخير وعلى خير، أنا بحال مستعد للنوم زين. إذا خصنا ننتبه والانتباه هنا، خصنا ننتبه والانتباه مليح في الحلال. انتباه أنه الأكل ديالنا خصنا نحاولوا نحافظوا على تغذية صحية. جاوني ناس كبار خلال الناس اللي زارونا في العيادة، أنه ناس اللي سميتو صحتهم تاع المعدة صحة مباركة، صحتهم محافظ عليها وبينها، ولكن الشيء اللي جاب عليه ماشي المعده وماشي القلب، جاو مشكل ديال الروماتيزم. اذا في المعده الشيء اللي حكاو اكلهم محدود ومحسوب، وفي عشاتهم الا كلا تميرات وشويه تحسبهم تمشي ناس،
وليدانات ما تكثروش منهم مزيان تلقى صحته محافظ عليها. إذا حنا إذا مازال تبعنا ممكن 10 ممكن 20 ممكن 30 ممكن 50 سنة كل واحد والسن ديالو كل واحد الله تعالى يكتبه في الأعمار، فإذا خلينا المعدة ديالنا غادي نهزوها بثقل واخا ومرض ممكن مشاكل تعفنية ولا كذا، فصراحة ننتبه حتى ما نسقطوش المعدة ديالنا في الهاوية وفي العياء، بالعكس نحاول نحافظوا عليها بشكل صحيح حتى أنها تهلا فينا من تكون أكل مفيد أو أكل مشهي. إذا فالعشاء الإنسان يقلل بشكل صحيح ويغتنم الفرصة أنه إذا كلا يتمشى، فقال الأولين تغتنم الضياع تمشى. إذا فالإنسان يتمشى حتى أنه يظن ما عنده في البطن. حاجة أخرى وأنه باش نذكر على الامتصاص المعدة اللي تتهضم تمشي تمشي للمصاري الكبير ثم الصغير، وفي المصاصات يكون الامتصاص حتى يمشي للدم. فالامتصاص هذا كثير من المواد اللي تمنع الامتصاص، منها الخميرة الرومية ما تخليش أنه الامتصاص تاع المواد المفيدة أنها تمشي للدم، بدليل بأن كثير الناس يأكلوا الحديد يأكلوا اللحوم الحمراء وكذا وعندهم فقط دم. علاش؟ جسمهم ما تتوصلوش المواد المفيدة والامتصاص ما تيكونش في جهة المصادر. إذا الامتصاص حتى يتم ما تكونش مواد معرقلة، منها اللي كاينه كثير من المواد تاع الخبز مثل النكهة. فكثير من الأخصائيين يقترحوا بالإضافة إلى إزالة الخميرة الرومية أنه الناس